النهارده هنعمل مع بعض طبق كبده بطريقه جديده وحلوه جدا. طبعا احنا عارفين ان كل حاجه بقت غاليه والكبده بقت غاليه. الطريقه اللي هعملها معاكم دلوقتي، لو عندك ربع كبده هتحوليه النص، لو عندك نص هتحوليه الكيلو. يلا نسمي بسم الله ونصلي على الرسول ونشوف كده هنعمل الطبق القمر ده ازاي. معايا نص كيلو من الكبده زي ما احنا شايفين كده، متقطعه عند الجزار تحمير عادي. جبت بقى طاسة كده أو صينية على النار أو حلة، أي حاجة هتشتغلي فيها. نزلت فيها بشوية من الزيت ونزلت كده ببصلاية مقطعة حلقات بالشكل ده. وطبعا هبتدي إن أنا أقلب البصلة لحد ما البصلة يعني تدبل سيكة كده معايا. تمام تمام. بمجرد ما البصلة تدبل كده معايا كده 7 8 فصوص من الثوم فرمتهم. هنزل بالثوم بتاعي. صلى على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. ودلوقتي نزلت كده بالثوم بتاعي، وهبتدي ان انا اقلب في الثوم لحد ما ريحه الثوم تطلع واشم ريحه الثوم. مقطعه بقى فلفل كده، اول ما ريحه الثوم تطلع نزلت بالفلفل. عندك فلفل رومي ضيفي، انا دلوقتي قطعت قرن فلفل كبير سبايسي، وقطعت آه آه 2 حبه اللي هو الفلفل الرومي، الفلفل الكوبي قطعت 2، وقطعت قرن فلفل حار. هقلبه كويس جدا واسيبه لمدة دقيقتين كده على النار. وبعد كده قطعت كده 4 طماطمات وسط، مقطعاهم مكعبات ونزلت بيهم. هسيب الطماطم مع الفلفل مع البصلة مع التومة، والريحة كانت في منتهى الجمال. هسيبهم على النار بالظبط كده 3 دقايق. بمجرد ما الطماطم تدبل بس كده معايا، ده بقى معايا حتة من الدقة اللي احنا كنا عاملينها على القناة مع بعض، واللي هي فيها كزبرة، فلفل حار، كمون، فلفل اسمر، ملح، توم. ضفتها برضو لان احنا اتفقنا ان احنا عاملينها للكبده والسمك. وهبتدي ان انا اقلب كده كويس، وبعد كده نزلت بنص الكبده بتاعي. وهبتدي ان انا اقلب الكبده واضيف بهاراتي. نزلت بقى بملح، بفلفل اسمر، بمعلقه كزبره، بمعلقه كمون. ايه تاني يا سمر؟ نزلت ببابريكا، يبقى كزبره كمون بابريكا ملح فلفل. ونزلت بمعلقه كبيره من الخل. وهبتدي بقى ان انا اقلب الكبده واغطي عليها واسيبها كده تعيش حياتها لمدة 5 دقايق على النار. خلاص كده قلبت كل الخضار مع الكبدة. بجد طبق الكبدة طعمه وهم، طريقتها حلوة قوي سهلة. ضعفنا الكمية. قلبتها بقى وغطيتها وسبتها. بعد كده هبتدي طبعا انا حاطه كمون. اساس الكبده الكمون والليمون. ضفت ليمونه كبيره كده بالشكل ده. والريحه كانت وهم يا جماعه وهم. رغيف بقى عيش كده سخن من الفرن مع شويه سلطه طحينه مع عودين جرجير او رغيف فينو، واعملي بقى احلى سندوتش. بجد خطيره خطيره خطيره. هقلبها بعد ما عصرت الليمون، واغطيها واسيبها 5 دقايق تاني على النار. هتستوي وهتبقى لوز اللوز معايا. اوعي تكوني قاعده وناسيه اللايك. شايفاكي يا اللي ناسيه اللايك. بحبكم في الله، احلى اخوات، ربنا يديمكم نعمه في حياتي. ودلوقتي جهز معايا احلى طبق كبده. بصي بقى كده البخار ده كده معاه ريحه في منتهى الجمال. طعمها بجد كان خرافه، بجد لازم تجربيها.